المدرب لازم تكون عنده الشجاعه، وكاع جزائريين. محرز n'a rien foutu، علاه ما يخرجوش؟ دار محرز كاش ما دار؟ كاع نبغوا الجزائر. سليماني خرج، بونجاح خرج، c'est bon. الاخر واسمو بلايلي خرج، عطال خرج، قول لي خويا اذا محرز دار action. En plus, pourquoi ما يريكلاميش مع l'arbitre malgré 1-1 تحسن لينا خساره، mais bon نخافوها في الماتش الجاي ان شاء الله، ومازال les matchs. لكن عندنا l'espoir، عندنا l'espoir ان شاء الله، عذره. ان شاء الله. اسمع، نخليوها في قلوبنا خير. قلنا واش واش مقابله ما كان والو، لعبنا مع فريق باش ما نقولوش ضعيف، moyen، الله غالب. bon اليد ما عنديش واش راح نهضر، j'ai pas d'autre، je crois pas. لا بقينا هكا je crois pas، لا بقينا بهذه الطريقه هذه je crois pas، dommage. mi-temps كانت للمنتخب الجزائري، بصح المنتخب الانغولي في ال deuxième mi-temps عرف كيفاش ولا قرا اللعب المنتخب الجزائري، ولكن احنا ما زلنا في السباق. خسرنا 2 points، ما خسرناش البطوله، وحنا ما زلنا متفائلين باللي المنتخب الوطني يعود في deuxième match و troisième match ونروحوا les phases éliminatoires directes، وان شاء الله، وان شاء الله يا ربي نروحوا لابعد حد، ويعطيكم الصحه.